الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون لا سيما على أولهم بالتصديق وآخرهم بالتحقيق المولى الإمام الصديق أمير المؤمنين سيدنا مولانا الإمام أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه وعلى أعلى الأصحاب ولي المنبر والمحراب المبارك ذكره بالوحي والكتاب سيدنا مولانا الإمام أبي حفص عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه وعلى جامع القرآن كامل الحياء والإيمان سيدنا مولانا الإمام أبي عمرو وعثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه وعلى أسر الله الغالب بما في المشارق والمغارب سيدنا مولانا الإمام أبي الحسن علي بن أبي طالب كرم الله تعالى وجهه الكريم وعليه ابنيه الكريمين السعيدين الشهيدين سيد اليتيم محمد الحسن بن عبد الله الحسين وعلى أمهما ست النساء البتول الزهراء صلوات الله تعالى عليها وبنيها وعلى عمه الشريفين المطهرين من الأدناس سيد ابن عمارة عبد بالفضل العباس وعلى سائر النساء والمهاجرين وعلينا معهم مثل التقوى والمغفرة اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا مولانا محمدا عبده ورسوله قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة الله خير الرازقين صدق الله العلي العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم مالك الرؤوف الرحيم اذكروا الله يذكركم ودعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأجل وأتم وأهم وأعلم وأكبر والله يعلم ما تصنعون